مرقتوا شي مرة بموقف إنه إجيتوا بدكم تحكوا ونسيتوا الكلمة، ما قدرتوا تستخدموا يلي تعلمتوا، عانيتوا انتوا عم تتعلموا من تدفق المعلومات، ما قدرتوا تحكوا أو تفهموا من دون ما تفكروا. يا ترى ممكن نوصل لمرحلة إنه نقول It doesn't sound right بس للعربي؟ الحل هو إنه نتعلم بطريقة عميقة. شو يعني؟ معكم هالة الزيات، مدربة على اللغة العربية باللهجة السورية المحكية. التعلم بطريقة عميقة معناها إنه نعيد ونكرر كل شي عم نتعلمه لفترة طويلة. طبعاً هذا الشي كتير مختلف عن طرق التعلم بالمدارس. مع الأسف المدارس والمعاهد بيكون علينا ضغط كبير لنخلص محتوى الكورس بوقت محدد، يعني مفردات جديدة وقواعد كل أسبوع. طيب شو المشكلة؟ المشكلة إنه أنتوا عم تتعلموا أمور كتيرة، لكن بعد فترة صغيرة عم تنسوا كل شي وما تتذكروا غير الفكرة الأساسية. كل يلي بيتعلموا اللغة العربية ببلشوا بالضمائر هو وهي، لكن وقت المحادثة بيقولوا انتي بتحب تروح، يلي هي غلط، بدل انتي بتحبي تروحي، وهذا الصح. لأن في فرق كبير بين المعرفة والتطبيق بطريقة صحيحة. المطلوب هو إنه نركز على فهم كل شي عم نتعلمه بشكل كامل، ونعيد كل شي كذا مرة لحتى نتقن يلي عم نتعلمه، وبعدين ننتقل لشي جديد. دائما بنصح إنه يتم إعادة سماع الملف الصوتي نفسه لمدة أسبوع أو أسبوعين. طيب معقول ملف صوتي واحد لمدة أسبوعين؟ نحنا مالنا بسباق سرعة. تعلم اللغة بده وقت لحتى الواحد فيكن يصل لمرحلة يقدر يحكي ويستخدم يلي تعلمه بطريقة صحيحة ومن دون تفكير. وهالشي يلي رح يخلي يلي عم يسمعكن يتفاجأ بمستواكم. الهدف إنه تقدروا تستخدموا اللغة وقت تحكوا بشكل سهل ومريح ومن دون تفكير، وما تنسوا أي شي تعلمتوا. طبعاً بعد كم يوم ممكن تحسوا إنه خلص أنا صرت بعرف الكلمات، ومع هيك ما لازم تنتقلوا لملف جديد، لأن في فرق كبير بين المعرفة والاستخدام. المعرفة معناها إنه فيكن تقدموا امتحان وتنجحوا فيه، بس لحتى تقدروا تستخدموا المفردات من دون تفكير وتصير باللاواعي لازم الإعادة والتكرار لمدة طويلة. هل فيكن تستخدموا الكلمات والجمل يلي بتعرفوهم بسرعة وسهولة ومن دون تفكير؟ إذا الجواب لا، معناها لازم تعيدوا أكتر. هاد واحد من أهم أسرار الحكي باللغة العربية بطريقة صحيحة. أنا عربية وكل يوم بسمع جمل متكررة للماضي والحاضر والمستقبل، وهذا الشي يلي بخليني أفهم أو أحكي مع أي عربي بسهولة كبيرة. لازم نعيد ونكرر على المدى الطويل لحتى نحس إنه الشي يلي تعلمناه قادرين نستخدمه بسرعة وسهولة وبشكل أوتوماتيكي. إن شاء الله تكونوا استفدتوا من هالفيديو اليوم. لا تنسوا دعم بلايك واشتراك بالقناة في حال ما لكم مشتركين، وشاركوا الفيديو مع رفقاتكم يلي عم يتعلموا عربي. استنوني بالفيديو القادم.